مرحبا. اليوم حنعمل سوا وصفة كتير صحية وسهلة لكوكيز بالشوفان خالي من الجلوتين. أول شي بنحتاج كوب من الشوفان الخالي من الجلوتين، نص كوب من طحين اللوز، وبنضيف عليهم نص معلقة بيكربونات الصوديوم، وبنخلط المقادير كلها سوا. فوق المقادير الناشفة بنضيف نص كباية طحينة سمسم، ونضيف كمان ربع كباية شراب قيقب، ونص معلقة فانيلا سائلة. بنخلط المقادير كلها سوا جيدا مثل ما شايفين، واخر شي بنضيف نص كوب تمر مقطع مكعبات، وبنخلط كل المقادير جيدا. بنجهز صينية مع ورق الزبدة، وبعدين بمعلقة أو بآيس كريم سكوب مثل ما شايفين بنجهز الكوكيز وبنحطهم على الصينية. وهون مثل ما شايفين صارت صينية الكوكيز جاهزة. فينا نحط شوية زيت زيتون على ايدينا او شوية زيت جوز الهند، وبنضغط شوية على الكوكيز مشان نعطيهم الشكل المناسب. بنحط الكوكيز بالفرن، بيكون الفرن سخن على درجة حرارة 180 درجة لمدة 10 ل 12 دقيقة فقط. لما بنطلع الكوكيز مثل ما شايفين بيكونوا بعدهم طرايا وبيتكسروا، فبدكم تخلوهم ليبردوا أول شي وبعدين فيكم تشيلوهم. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتعملوا لايك للفيديو.